وهنا طبخت التمن، الريحة تجنن، قرنفل وهيل طحنت عليه، خليته على التمن. اراويكم الدجاج، وهذا الدجاج عيني، شوفوا لي شلون مقسب تقسب. وهاي الزلاطة عيني، هسه خلي اصب الغدا. وهنا عيني كمل الغدا guys. هاي البامية العراقية، وهذا غدانا، وهاي زلاطتنا، وهذا معبوجنا. من بعد خاشوقة؟ لا، معبوج ماكو. صدق هو شنو المعبوج بنات؟ فلفل وباذنجان وطماطم، مدري شنو يكرمونه. المهم سهمكم العافية. يلا guys، bye bye guys. لا تنسون تتابعوني على اليوتيوب، اسم قناتي يوميات ايوب، مخليه نفس الصورة. احبكم، bye.